مرحبا فيكم. وهلا فيديو جديد وهو الرابع من نادي الأحرار. وهلا رح نساوي، قلت لكم امبارحة لأنه هاي الحلقة رح تكون أحلى حلقة متميزة. وهلا اليوم رح نبدأ أول درس بالضرب. هلا نحن ما بدنا شي مشان نتعلم الضرب، بس بدنا ايدينا، ايدينا بس هيك. بنوقف قدام عدونا، بنوقف بنساوي هيك. إذا بدكم تتعلموا الكاراتيه بكرة بدكم درس الكاراتيه، إيه؟ تفتحوا ايديكم هيك. إذا كنتوا عم تصارعوا صيني طبعا لازم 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 تعتبروا حالكم كأنكم انتم من الصين وتساووا كل تقاليدهم مشان يعرفوكم، تخيلوكم لأنكم انتم من الصين ويتركوكم. يلا هيك بنساوي ايدينا هيك، بنساوي هيك، بنقول يعني استنوا شوي. إيه. بنعمل هيك وبنعمل هيك بنقول نيها، نيها يعني مرحبا، نيها. هلا نبدأ قتال. أول شي بدنا نبدأ القتال، تذكروها لهي القاعدة، لازم انتو توتروه يلي عدوكم، توتروه كتير كتير. يعني شي بتعملوا له هيك لازم تعملوا له هيك ويجي، بس هو بيقول تعالوا انتو، بس انتو بتقولوا له تعالوا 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 هيك لحتى يطق، بعدين بيكون بيتعب من كثر ما حرك ايده، فنحن بنضربه وبناخذ وقتنا هيك. وانتهت الحلقة، واعملوا لي subscribe و like، وبكرة حتكون الحلقة متميزة أكثر وأكثر.